السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ عساكم بخير. هاي جيتي من الشغل، قلنا نطلع الطيور. نطلعهن شوي، خطي الحيوانات تعبانات. هاي الفرخات، بسم الله ما شاء الله. هناك بيض، هذول منتظرين زوجين. تمام بابا. هاي الطيور شباب. صار لي فترة ما منزل لكم فيديو، قلت خلي اشوف حاول يطلع عندنا فيديو شيء. شباب ما اقدر اصور فيديو ويعني على كل شيء ماكو، لازم يصير شيء جديد. يلا هذني شايل اني مهلسهن، شايل العواشر مالتهن. زين شايل العواشر حتى شنو يعينن. هسه زوجين تقريبا، باقت عندي زوجين ما زوجت. هذا الكماشنا هذا بقى شباب، هذا مصوبا شباب، ضاربه صابون بعد ما يقوم خطير. صار له تقريبا 5 ايام. هذا ضربته صابون بعد ما يقوم. الحبال الدجاجات مالكم شغله بيهن. اوكي شباب. هذا الوقت جيت بيه والله، لا الحق عليهن ولا يعني متعزل من الشغل، تجي يصير دين الليل ما تلحق. هذين مطوردات ان شاء الله تبيضن، بس ما بيهن فايده، لان هذا الفحل عنبر سر ابيض والطيره بازرق. شوف اكل سر عندنا صاير شيء، احنا وحظنا مرات الغروب الناس. هذا بنهم شوي لقط خطيه، لقط مخبوط. خليكم هنا شباب. شباب شوفوا لي هاي الفرخه اللي كمشناها قبل تقريبا صار لها 4 ايام او 5 ايام. شو مسوي لها اني؟ صابونتها. شباب شوفوا الصابون شو يسوي بيها، اكو ناس ما تعرف هالصابون. شوفوا شو الصابون، من الصابون الريشات ذني بعد ما يطير الطير سبحان الله، شي ريشاته تشلب وشلون الجل خلينا نقول تخلوه بالشعر بعد ما يقدر يطير. شو راح اسوي؟ راح اخففه شويه، اخفف الصابون مالته حتى خليه يصعد دشر وينزل دشر. اوكي خليكم وياي. هذا البور يهمي وراح بس الريشات 2 3 متر نغسلهن. خليكم وياي، خل اغسلهن وارجع لكم. خل اشوف والله اقدر اوقف الكاميرا هنا. شوفوا شباب، شوفوا شباب، شوفوا هاي الريشات تبعه. تعذرون وقفت لكم كاميرا على البرميل. شوفوا شباب شلون من الصوبنين، بعدين شلون نظيفات، وذني مصوبنات. هاي 2 4 5. من ذني هم صابونات. شو راح اسوي؟ راح انظف ذني ثلاثة وبقي لي ثلاثة. شباب يطلع عندكم البوري مفتوح، ها بالمي شوية اغسل جنحه، الريشات ذني ثلاثة طبعا، والمفروض انا اخليه طاسة ويسبحن، هو يسبح وياهن يشيل صابون منه، بس انا سويت بس هو اريد الجو بارد ما اريد اسبحه. شوفوا شباب سيبين عندكم لو لا ما ادري. هاي الريشة اللي تعبانة اوقع صابون منها. حتى الطير ياخذ راحته خطيه شوية يرجع ريشه طبيعي. هاي هم الثالثة. شوف هاي ثلاث ريال شباب. شباب ذني نظفتهن وذني بقيتهن. شباب بين عندكم ذني بقيتهن، ذني 1 2 3، ذني نظفتهن. هسه شوي هو راح يفلي بهن ويتنظف. شوفوا شباب ذني 2 نظفتهن و3 بقيتهن. ايش راح اسوي؟ ايش راح اسوي؟ هدا هسه شوي راح يفلي ينظف ريشه يرجع يقوم يصعد وينزل، يعني يصير مشكول بس بثلاث رياش، بالثلاثة العواشر، العاشرة والتاسعة والثامنة، منا ومنا ما عليه شيء. Okay ما اريد اسبحن لان هو الجو بارد وخطأ يتمرضن الحيوانات. خليكم خلينا نشوف بعد.